القصة إنه حضرتك ما بتحب تقعد معي، لأنه لو الست عليا هي اللي هون كنت حضرتك هلأ طاير من الفرح. عم تعاتبيني وكأنه أنا وياكي بعلاقة أو متجوزين وخنتك. أنت بتعرفي إنه بحياتي ما حبيت حدا غير عليا، وما عرفتك إلا عن طريقها. أكيد بعرف، ما أنت استعملتني تتعرف أخبارها. معقول أنت؟ بدنا نضل نعيد ذات الحكي؟ يلا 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 فلزين، أنا صار لي كل نهار بخطط شو بدي أعمل لك تتكون مبسوط، وبتجي بتنسف لي كل شيء ب5 دقايق وبتحسسني قد إيه أنا ما إلي قيمة عندك. لك شو بيصير لك أنت؟ شو بيصير لك؟ من إمتى أنت هيك؟ أنا من وراك صرت هيك، من وراك أنت وعليا صرت هيك. يلا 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 اطلع لبرا، اطلع روحوا خططوا كيف بدكم تزتوا وليد بالحبس تتخلي لكم الساحة. زودتيها نور، زودتيها كثير. رح روح بس تذكري منيح انه ولا مرة كذبت عليكي. خليل، هلا بتبعت voice على رقم عليا حتى تسمعه لعبير. يلا. أنا ماني حابب أترك صوتي بولا message. شو خليل؟ مستكتر تبعت voice لحتى تحمينا أنا وآيلا من بعد ما خربت لنا حياتنا أنا وياها؟ لا أنا ما قلت شيء، أنا بس ما بدي حدا يعرف رقمي ويكمشني. مش معقول أنت شو أناني وآخر همك عائلتك. لك حتى القرشين اللي تركتهم أمك صار بدك تاخذهم وتقشطها ياهم لتسافر. مش فارقة معك آيلا؟ مش فارقة معك شو بده يصير فيها؟ هلأ بتبعت message، بتبعت message لعبير وبتقلها تنطرك، وإلا وحياة عيون ولادي بخبر عنك الدرك. روقي حبيبتي روقي. خليل عمي بعت لها voice انك بتحبها كثير، وانه اذا بتنطق باي حرف رح تتركها وتفل. يلا حبيبي يلا. ما بعد شيء. رح يبعت حبيبتي. وصل ال message لعندي، هلا ببعت لك اياه. اكيد بده يبعت لعندك لانه ما بيوثق فيي. انت شو فرقني معك؟ بدك تاكلي عنب ولا تقتلي الناطور؟ وصل، رح امشي. عليا بحبك ماما، بحبك كثير. شو؟ بلشتوا ما استنيتوني ما هيك؟ أنا نطرتك، هن كلهم ليك عم بياكلوا، أنا لا. أنت حبيبي يا رامي، يا سلام يا سلام على هالأكل، شي بشهي. حط لك؟ please. شو صار معك؟ بتخوف، فاقد السيطرة نهائيا على حالها. اف، معقول تعمل شيء يأذينا؟ ما بعتقد، بس أنا ما قدرت كذب عليها، ما فيني سايرها بعواطفي. عم أذنكم. ألو، اشتقت لك. وأنا كمان. زين، وليد عم يخطط لشي بس ما بعرف شو هو. خليه يخطط ويرسم، أكيد ما راح يقبل إهانته قدامك. يعني أنت حبيبي بتعرف بهذا الشيء ومش فرقانة معك؟ شو قلتي؟ إيه، ما أنت حبيبي رح تبقى كل العمر حبيبي لآخر نفس بحياتي. وأنا بحبك ورح ضل حبك. منيح اللي حكيت لك كلمة حلوة. اليوم الصبح كنت رح تجن بدك تسكر لحتى تتصل بغيدة وتطمن عليها. بدي اشوفك. لا كتير صعبة، بخاف يكون وليد مراقبنا بيعملها. ما تنسى آخر مرة بعت ورانا أبو ليلى. زين، نسيت خبرك، وليد ناوي يجيب حراس مسلحين للبيت. خليه يجيب مين ما بده، ما رح ينفعه شيء طالما قلبك معي. طب please انتبه على حالك، إذا مش كرمالك كرمالي وكرمال آيلا. و please ما تعمل شيء بيأذيه لعامر، ما بدي أخسره. أنا وياك وآيلا ما فينا نكون مع بعض بلاه.